Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول حاجة كده، كل سنة وانتم طيبين. احنا في رجب، باقي شعبان وهندخل على شهر رمضان. يا رب اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ابدا ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير يا رب. انا طبعا النهاردة هفرز معاكم البسلة والجزر. انا مش جايبة كمية كبيرة، انا جايبة 2 كيلو ونص 3 كيلو كده، يعني انا مش فاكره والله كان قد ايه بالظبط. بس طبعا ايه هفرزها، هي مش كميه كبيره. انا قلت بقى ايه، يعني كل ما اجيب هفرز منها، بس انا بكتفي بكميه قليله، يعني ما بخزنش منها كتير لاني ما بنحتاجش منها كتير. فانا فرزت ايه الحاجه اللي انا هستخدمها بس. طبعا فرزت البسله والجزر، وهنا كان عندي كده فلفل الوان برضو ايه حطيته كده في الفريزر، مش ما كنتش محتاجاه بقى الاسبوع ده، فقلت لا يعني خساره ان انا هسيبه في التلاجة هيبوظ عندي. وهنا الجزر بقى غسلته برضو وبشرته، وقطعت جزر مكعبات للبسله ولاي حاجه تانية برضو احنا عايزينها. وهنا طبعا شرايح الجزر لا غنى عنها، طبعا بحتاجها طبعا في صواني البطاطس، بحتاجها في اي حاجه تانية. هنا بقى غسلت طبعا الفلفل الالوان وقطعته زي ما انتم شايفين ونشفته، اهم حاجه عشان ما يبص منك في التخزين. وبتحطيه بقى في الاكياس بتاعته، ولو انت عايزه تحطي في علب برضو عادي حطيها، مفيش اي مشكله خالص. وهنا بقى برضو فرزت البسله، بطلع من الكيس الهواء وبحطه زي ما انتم شايفين كده وبتني الكيس. انما لو ربطتي الكيس وخليتيه منفوخ كده بياخد معاكي ايه مكان كبير قوي في الفريزر. دي كانت بالنسبه لتفريز البسله والجزر والفلفل الالوان. تعالوا بقى هنا ايه على الكرنب. الكرنب ده كان تاني يوم يا جماعه انا مفرزهم، انا ما فرزتوش في نفس اليوم. كان عندي 3 كرنبات بس صغيرين ومش محتاجاهم اسيبهم هيبوظوا، لا قلت خلاص احنا نفرزهم ونخليهم ايه نعينهم في الفريزر. طبعا هنا كان تاتا كنت حاطه الميه. بتحطي بقى في الميه ملح ابيض، عايزه تحطي كمون حطي، اللي انت عايزه تحطيه تحطيه، او في ناس بتكتفي بالميه بس من غير اي حاجه بس. الملح طبعا ايه لازم يكون في ملح في الميه. هنا ال3 كرنبات معايا، هم كانوا صغيرين مش كبار، والورقه بتاعتهم صغيره، فهم ما عملوش معايا يعني ايه كتير، بس ايه بسم الله ما شاء الله يعني عملت كذا وجبه. يعني حلوين قوي، انا بالنسبه لي انا ينفعوني انا ايه في شهر رمضان. ليه؟ لان انا ما بعملش محشي كتير، ولو لما باجي اعمل محشي ما بعملش، يعني مثلا لو انا عملت كرنب ما بعملش بقى كرنب كتير حله كبيره، لا حاجه صغيره بس. ولو عايزه اعمل جنبها اي مثلا حتتين كوسه حتتين بتنجان مش عارفه ايه كده، يعني مثلا نص كيلو. الكلام اللي ايه اللي انتوا فاهمينه طبعا، ايه كل ست في ايه في بيتها عارفه بتمشي بيتها ازاي. هنا بقى ايه الكرنب للبنات اللي بيقولوا ايه احنا تقطيع الكرنب ده حاجه صعبه، لا هو على فكره ما هو لا حاجه صعبه ولا اي حاجه من الكلام ده. انت بتجيبي البلانشه بتاعتك وبتقطعي العرق بتاعك، بتشيليه زي ما انت شفتي كده، بنشيله كده من على الطرف، يعني ما بناخدش فيه ورق كتير. بعد كده بقى ايه بتقطعي الحاجه اللي انت عايزه تعمليها، عايزه تعمليه صباع كبير بتقطعيها كبير، عايزه تقطعيها صباع صغير احنا بنعمله صباع صغير. فانا ايه قطعت ايه الصوابع اللي انا بعملها. معاكي تقطيع اللي انت تبرميه رول كده وتقطعيه، وفي تقطيعه تانية برضو ايه هوريها لك، والورقه برضو مفروده. وطبعا ايه لو وصلتي لحد هنا ما تنسيش تعملي المتابعه وتعملي الاشتراك وتدوسي احلى لايك، وتسمعينا كده في الكومنتات ايه رايك في التفريزات. طبعا يعني قبل اي حاجه ما تنسيش كده ايه تصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. بصوا هنا كده بتقطعي بقى ايه على المقدار اللي انت عايزاه بالظبط. ولو انت حابه تفرزي في كيس فرزي، عايزه تفرزي في علب برضو فرزي، عايزه تفرزي في طبق فل زي ما انا عملت كده برضو مفيش اي مشكله. انا بالنسبه لي جبت الطبق اللي هو الكيلو والطبق اللي هو نص كيلو. الطبق الكيلو بحطه لو انا هعمل كرنب، يعني انا هعمل كرنب خلاص هي حله صغيره. وطبعا ايه شغل رمضان كله جاي ان شاء الله، وهوريكم كل الفيديوهات وهتشوفوا مقدار المحشي اللي احنا بنعمله. ما بعملش كتير في رمضان لان انتوا عارفين كل سنه وانتم طيبين، رمضان عصاير حلويات اكل مش عارف كل الكلام اللي انتوا فاهمينه ده. فما بيبقاش بقى يعني انت بتعملي اكل اشكال، بتعملي كذا حاجه بس بتعملي ايه كميات قليله جدا، لان معظم الناس ما بتاكلش. انا عن نفسي انا اولادي خلاص يعني بيشربوا العصير ياكلوا حاجه قليله خلاص، ما السلطه كده يعني ما فيش اكله للدرجه اللي انتوا فاهمينها. فطبعا بتفرزي على المقدار اللي انتي عايزاه.
وطبعا ايام بقى، انما يعني انا بتكلم على الايام العاديه، انما لو في بقى ايام عزايم، العزومات، الكلام ده لا، بتعملي بقى ايه، الواحده بتعمل بكميات كتيره. فانت خليكي على المقدار اللي انت ماشيه عليه، علشان خاطر انتوا شايفين بقى الغلا اللي ايه الواحد فيه، فامشي على القد عشان حاجتك ما تبص. بصوا هو العرق بطلعه، يعني بطلع العرق بالظبط، ما بطلعش حاجه معاه. والحاجات الصغيره اللي احنا بنقطعها من الكرنب ما ترميهاش، يعني انتي ما ترميهاش. انا عن نفسي مش برميها. ليه بقى؟ بتفرزيها؟ بفرزها، بحطها في طبق او في كيس، ولما باجي احشي بروح جايه مطلعه شويه وبروح حطاهم تحت كده. المحشي بيخلي طعم المحشي جميل جدا وما بيلزقش. ولو في مثلا لو اي حاجه لزقت، اي حاجه من الكلام ده، شاط الكلام اللي انتوا فاهمينه طبعا، بتبقى ايه في الورق من تحت، في العروق من تحت. بصوا بسم الله ما شاء الله، اهي اللي انا بقول لكم بقى عليها، العروق دي انا ما برميهاش، بتتقطع كده على طول، وبرضو بتفرزيها معاكي. طبعا كده ايه، الورق بتاعنا احنا هنقطعه كله، ماشي، مش هياخد معانا وقت. وتعالوا بقى اوريكم شكل ايه بعد ما رصيت. بصوا اهي كده الطبق ده، فيه طبق نص وفيه طبق كيلو، وده الربع الصغير اللي انا حطيت فيه ايه العروق. وطبعا بقى انا مش عايزه تنسوا، اللي ما عملش اشتراك يعمل متابعه، اعملي متابعه للصفحه. ما تنسيش بقى تدوسي احلى لايك، وقولي لي رايك في التفريزات. وما تنسوش تصلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. بصوا يا جماعه، انا هنا في حاجه انا عملتها، بس طبعا كان ممكن اشيلها في المونتاج، بس احنا ما شلتهاش. انا الاسترتش ما كفاش معايا، فمفيش اي مشكله خالص. انا عملت كام طبق كده بالاسترتش، والطبقة التانية عملتها بالاكياس. بس يعني بكرة الاسترتش دي خلصت معايا، لانها كتر خيرها بقى من بدري كانت عندي وخلصت. ما تنسوش بقى يا جماعة اعملوا لايك ومتابعة، وكل سنة وانتم طيبين.